راح نحكي لكم، نتكسل ونحكي لكم. في ديسمبر البنات، ايا كنت قاعدة ما لقيت ما ندير، قلت كارولين ادخلي la salle de sport. دخلت la salle de sport في ديسمبر، قلت انا نتعرف لك على شي واحد، قلت ما يجي يدخل العام الجديد حتى نكون متزوجة بداري. دخلت la salle de sport غير الشوابين. المهم كي دخلت la salle de sport قعدت اللي نروح لها غلاو عليا بزاف هذوك تاع المدربات الشخصيات، غير نروح نحكي معاهم يشوفوا ال profil فيه المليون، يقول لك هو 6 ملايين، 7 ملايين، 10 ملايين. معليش، دخلت لليوتيوب كتبت تدريب للبنات بدون نقصان، زعما ما غاديش ننقص في الكتلة العضلية ولا في الكتلة الشحميه. شكون اللي يخرج لي في وجهي؟ خرج لي المدرب جانتي. هذا مدرب عراقي، هذا مدرب تاع لياقه بدنية عراقي واسمه جانتي. قال لك باللي البنت ما لازمش تدرب وين تخسر الكتلة العضلية تاعها. OK، قال لك بعد التدريب كلي تمن. شو هو هذا التمن؟ دخلت لجوجل كتبت تمن بالعراقي، خرج لي الروز. الروز مدام، بعد ال sport كنت ناكل الروز، من بعد حبست sport وقعدت مكملة في الروز. علاش كملت في الروز؟ قولوا لي علاش كملت في الروز؟ parce que انا انسانه فنيانه، ندخل ندير مقلة تاع روز تغلى ولا قدره تاع روز تغلى، نخلطها بالحليب، تضربي كولي وروحي ترقدي فقط. التفنيين هو اللي سمني، حق ربي لا تفنيين. تعقلوا كي كنت ساكنة في السويد كنت نديروا الروز بالدجاج، شكون دخلنا غير روز وباستا، كنت دايرة كل بغلة. قالت لك سر البشرة تاعك اختي قلبي ابيض. Mon cœur elle est blanche. والله اختي مانيش نستخدم بزاف منتوجات مؤخرا.